بسم الله توكلنا على الحي الذي لا يموت وهو على كل شيء قدير. بغيت نتكلم معكم على شان هاد الكحه او السعله اللي هي موجوده في هذا الوقت ديال البرد. يعني كتاخذ واحد الفص ديال الثومه، يعني حبه وحده، فص ديال الثومه واحد، كترمي الفونينيكس، كتضيف له كاس ديال الزيت البلديه الحره، كاس ديال العسل حره، ثلاثه د الحبات ديال القرنفل، ولكن حيد لهم ديك الحبه اللي كتكون هنا ما بين الشناقر ديالو او السنان ديالو ديال القرنفل، هذيك راه مسمومه رميها، كدغير العواد كتدقهم كتضيفهم لهاد المسائل التي ذكرنا، بالاضافه الى نص حامضه تعصرها فوق منهم، وكتضيف نص كاس ديال الماء. كلشي كيتطحن فونينيكس علاش في هاد المسائل باش ما تحرقش فونينيكس. ياك اسيدي نص كاس عند النوم حتى تبغي تنعس ما بقى لك فين غتشرب لا ما والو، نص كاس على الريق الصباح، وان شاء الله في اقرب وقت في وقت وجيز ان شاء الله غادي يجيب الله الشفاء والله يعفو. هني هادي بلا فلوس بلا والو، لله في سبيل الله، وهاد المواد كلها هي راه حنا كناكلوها، راه غادي ينفعوك اخويا، والنفع والشفي هو الله تعالى، اللي الشفي هو العافي، والله يشفي الجميع، والسلام عليكم.